واذا ما درتش العملية هذا راه خطر على حياتها. تقيتي؟ إيه. شحال تقيتي من خطره؟ قيت بزاف. d'accord، صح، OK، ماشي مشكل. جيب لي غير la chaise اللي حطيت. oui طبيب، نديروا لها écho radio. voilà طبيب. شكرا. يا ربي، ان شاء الله ما يكون غير خير. ما تقلقش يكون خويا، خير ما إن شاء الله. تقلقش. دقيقة أخي، راه نفهمك. نعم. شوف، الحالة تاعها خطيرة بزاف، سمعتني؟ إيه. إيه، راه عندها مشكل كبير، عندها حجرة في المسالك البولية، وراه دارت لها مشكل، راه انتفخت لها بزاف الكلى نتاعها، راه تقريبا راح عاود رجع هذاك الاخر للكلى وانتفخ بزاف. اذا ما درتش عملية لازم لها عملية في اقرب وقت، واذا ما درتش العملية هذا راه خطر على حياتها. نديرها لها. فهمني؟ إيه. صاي، لازم تديها دير لها عملية دركا، صاي، دركا على الاقل في مده 3 ايام ولا 4 ايام au maximum، فهمتني؟ يعني ما dépasser ش هاد la durée. قادر هكذا ت compliqua، فهمتني؟ هذه هي، هذا واش نقول لك. صاي، إيه، على شوية تاعها واعرة، ربي ان شاء الله يجيب الشفاء، صاي. ان شاء الله. c'est bon، نزيد ندير لها برك، ندير لها échographie، نكملوا لها l'échographie. طبيب. إيه. تقدر دير له عملية ولا ما تقدرش؟ هي العملية نقدروا نديروها لها، بصح ما نقدرش نديرها وحدي، لازم فريق تاع اطباء يديروا لك العملية، وماشي غير وحدي، فهمتني؟ هي عملية معقده، راك معايا؟ لازم نشوف مع زوج تاع اطباء واحد اخرين، كل واحد والتخصص تاعو، باش نقدروا نديروا لها العملية ان شاء الله. تما لازمني نشوف معاهم، d'accord، ونتصلوا ب la clinique ونشوف الا كان معول ديرها لها، نشوفوا لك ان شاء الله في اقرب وقت، بصح تسقام لك شوية، ماهيش عملية يعني عند عملية غالية، يعني surtout في ال privé. انا راح نحاول عليك ال maximum، راك تبان كيما نقولوا الى تبان زوالي، نحاول على خويا وال maximum اللي نقدر عليه، صاي. ان شاء الله. ونتصلوا بك ونقولوا لك شحال تجيك ان شاء الله، صاي. ماشي مشكل. هذه هي. خلينا ال numéro تاعك. خلينا الرقم تاعك برك، خليه. ونعيطوا لك، انا إن شاء نعيطوا لك ان شاء الله. دروك غادي نفوتها ندير لها شوية sérum، d'accord، ن calmer لها السطر هذا. ان شاء الله. على الاقل، ومن بعد ان شاء الله ن calmer لها السطر ونعطيها واحد الدواء نكتبوه لها ديرو تشربو، au moins شوية نقص لها الاعراض، نربحوا شوية وقت بلا ما ان شاء الله دارت العملية وتريح باذن الله، ما ان تقلقش. شاء الله. ما تقلقش، ما يكون غير خير ان شاء الله. ربي صحيح. يحفظك. ما يكون غير خير، خلي له برك الرقم تاعك وما يكون غير خير، صحيح. ان شاء الله. هذه هي. نعيط لك. 05 56 82. لا عقل، راني جاية. أهلا يما. وليدي، وش شكرا. بك؟ لاباس؟ لاباس، راك راكي مليح؟ مليحة؟ صحتك لاباس بخير؟ خير خير، وش بك راك بابا راه مقلق؟ مليح؟ لاباس الحمد لله. تتقلق باباك هاو بزاف. هنا. أو هنا. هاو هنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، واش يا صاحبي وين؟ أوه، أهلا بك. هذا وين كنت هذا؟ لاباس؟ لاباس؟ راكم مليح؟ الحمد لله لاباس، كيفاه؟ كي كانت طايحة بك واحد ما شاف فيك. بابا. واش نزيد نقولوا؟ يسمى نولي كذاب انايا.